شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم الحلقة من المواضيع اللي اني بالنسبة لي كلش مهمة، اللي هي موضوع الدوبامين. الدوبامين وما ادراك ما الدوبامين. الدوبامين. الدوبامين موضوع كلش مهم، وطبعا اكثر الناس فاهمته بطريقة غلط، لان عبالهم الدوبامين هو السعادة اللي تجيك، وطبعا هذا غلط. الدوبامين هو مو سعادة، بس المعلومة انا قبل هم كنت فاهم الموضوع غلط، عبالي الدوبامين هو السعادة. لا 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 لا, لا. الدوبامين مو هو السعادة. الدوبامين هو اني بالنسبة لي مسميه رفيق دربي، يعني مسميه الجارد مالتي، مسميه هو المحفز الرئيسي بالنسبة لي الدوبامين. وراح اشرح لكم شنو الدوبامين بالضبط، تعريفه. طبعا الدوبامين، اولا خل اعطيكم مثال عليه الدوبامين قبل ما اشرح لكم عليه وشلون تستعملوه وشلون تطورونه. الدوبامين طبعا اول شيء جابوا فار. تدرون انتم اي شيء يسووه من بحوث يجيبون فار، عن طريق الفار يسوون هذه التجارب لانها هي اقرب شيء الى البشر. فجابوا فاره وحده، حطوا لها، دائما يحطوا لها اكل، تحطوا لها الاكل وتروح تاكل طبيعي وترجع، وكل ما يحطوا لها الاكل تروح تاكل وترجع طبيعي عادي. فاجوا وشالوا الدوبامين من الفاره، شالوه من عندها سحبوه. الفاره اجى وقت الاكل، حطوا لها الاكل، الفاره ما راحت اكلت الاكل مالتها، ظلت بس تباوع عليه، ما قامت وهي ميته من الجوع يعني، بس ما راحت للمسافه اللي موجود الاكل بذاك المكان، ما راحت. اجوا العلماء داخل بعد ما يعني بحثوا ووصلوا الى معلومات بحيث الدوبامين هو محفز يحفزها كان للفاره على مود تروح لهذا الاكل وتاخذ المكافأة اللي هي بعد ما تحصل هذا الشيء اللي هي تكيف من اكلة الاكلة. فالدوبامين هو رفيقك محفزك، يوديك للشيء اللي انت تحبه وتنجزه. هنا يفرز عندك الدوبامين لانه هو محفز، يعني يخليك تقوم لهذا الشيء وتسويه. فهذا هو تعريف الدوبامين. الدوبامين مو سعادة، يعني انت مو عبالك الدوبامين هو السعادة الرئيسية، لا غلط. يعني او مثلا شيء انت تسويه توصل له لمرحلة خلص تنتظر سنين وسنين ومن توصل له، خلص بعد ورا يوم يومين ثلاثة بعد الدوبامين نزل، انتهى موضوعه. فالدوبامين مو بهالطريقة الناس تتعامل وياه حسب خبرتي وتجربتي. الدوبامين هو يعني انا قلت لكم وصل له رفيق الدرب، المحفز الرئيسي بحياتي. يعني اي شيء اني اسويه هو عن طريق الدوبامين، هو اللي يخليني اني اروح واسوي هذا الشيء على مود هذا الدوبامين احس بيه اكثر ويحفزني اكثر بعد ما اوصل للهدف اللي اريده او للشيء اللي انا اسويه او للروتين اللي انا اسويه. فهذا كلش مهم. او بعض الناس ما يسوي هالشيء هذا، يقول لك لا اني تريد الدوبامين هو يجيها. ماكو شيء اسمه دوبامين هو يجيك او شيء سعاده. الدوبامين هو محفز، وانت لازم تطور هذا التحفيز. يعني انت ما يصير انت تقول والله اني لازم سعادتي هي كلها بهذا موضوع الدوبامين. الدوبامين موضوع يعني موضوع يحتاج الى تطور. يعني هو الدوبامين هو باختصار هو مثل النشوة، موضوع يحتاج الى تطور. يعني تطوره، يعني انت عندك جسمك والله سبحانه وتعالى حط بك هاي الروح، وهذا الروح بداخلها شيء اسمه الدوبامين، اللي هو هذا الدوبامين بمخك موجود بروحك كلها، يحفزك تسوي هاي الامور على ما توصل الى اهدافك. يعني انت لا تربط الدوبامين بموضوع واحد معين، غلط. لان بعد ما ربطته بموضوع معين بعد خلص الدوبامين عندك مات حسب فهمك. فالدوبامين هو سلاحك الرئيسي ومحفزك الرئيسي اللي يخليك توصل الى اي هدف تسويه او اي هدف او رؤية. يعني هسه اكو بعض الناس يباعون يقول لك انا عندي هدف ويمشي ويصفن وما يعرف شو يسوي ويقول انا ايش وقت اوصل لهذا الهدف. لا مستحيل، ولا راح اريد افكر بهذا الموضوع بعد، ولا راح اصل لهذا الموضوع. ليش؟ لانهم ما عندهم محفز ولا عندهم حافز قوي يوصلهم لهذا الشيء، لان ما يعرفون شلون يطورون هذا الدوبامين. لان هذا الموضوع يحتاج له انت تطوره، وما يتطور بيوم ويومين، لازم وقت، وهذا الوقت هو سلاحك. يعني انت اول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم، انا نصيحتي لك حسب تجربتي الشخصية لمدة 21 يوم استمر على اي عادة انت تريد تطورها، ودائما خلي بخلال هال 21 يوم هذه
شيء اسمه الدوبامين، هذا هو اللي راح يخليك تنتظر ويخليك تطور وتوصل للهدف اللي انت تريده لمدة 21 يوم. يعني انت ما تقدر تغير هذا الموضوع بيوم وليلة، هذا الموضوع يحتاج له تطور ويحتاج له وقت، وطبعا راح تمر بعوائق وراح تمر بمشاكل وراح تمر بحزن وراح تمر ببكى وراح تمر بآلام وراح تمر بهواي امور، راح تمر بكثير امور صعبة، وهذا الشيء طبيعي. مثل انت رايح طالع بسفرة بالسيارة يعني ايش راح تشوف من الجامعة مثال؟ راح تشوف كثير شغلات وانت رايح بالطريق الى ما توصل لهدفك، صح ولا لا؟ يعني انت ماشي بالسيارة قاعد تمشي، شفت حادث سير لا سامح الله، ايش راح تقول؟ راح تقول اوكي الله يصبر اهلهم، او الله يصبر على الناس اللي صار عندهم هاي الحادثة. راح انت ماشي بطريقك، ما راح يعرقل طريقك الى ان توصل هدفك. او تشوف حيوان ميت على الطريق، اكيد راح تنقهر بداخلك. او راح تشوف هواي شغلات بالطريق بس انت راح تتاثر بيها داخليا، اكيد هذا الشيء طبيعي لان احنا بشر وعندنا احاسيس وعندنا مشاعر ونحس باي شيء يصادفنا بحياتنا، فهذا شيء كلش طبيعي. بس هذا مو معناته انت يعرقلك هاي الاشياء اللي تمر بيها. وموضوع ثاني مثل موضوع التدخين، طبعا راح اسوي حلقه موضوع التدخين. انا هم كنت مدخن قبل والحمد لله تركتها صار 5 سنوات، ولا جيجاره حطيت بحلقي الحمد لله. وراح اقول لكم شلون انا تركتها بسبب رئيسي، لان على مود صحتي، وانا ما كنت مدخن، كنت اخذ ابو النعناع، فتركتها بيوم وليله. الدوبامين هو كان اللي حفزني وخلاني اعوف هذا الشيء لاسباب، وراح اقول لكم بعدين بحلقه ان شاء الله شلون عفت هذا الشيء من اجل صحتي بس مو من اجل شيء ثاني. فالدوبامين هو محفز الك، الدوبامين هو رفيق دربك. الدوبامين مو السعادة، غلط. الدوبامين هو اللي يخليك توصل لهدفك، هو اللي يحفزك. كل ما توصل للهدف كل ما طورت الدوبامين أكثر، مو تنزله باعتقادك، لأن راد له تدريب تدربه وتطوره ويحتاج وقت. ولا تربطه بموضوع معين، يعني مثل ما قلت الدوبامين مو هو السعادة مثل بعض الناس فاهمينه، لا، الدوبامين هو الطريق المؤدي إلى السعادة أو المؤدي إلى هدفك أو إلى أي شيء أنت تسويه. هسه من تجوع او شيء تروح تاكل تتغدى او تتعشى، شنو راح يخليك تروح لهذا الشيء؟ الدوبامين هو اللي يسيرك لهذا الشيء عزيزي، مو انت. هذا الدوبامين اللي بمخك هو اللي يخليك تروح لهذا الشيء، لان انت بعد ما اكلت وجبتك يفرز عندك مادة الدوبامين اللي هو حاسة الرضا، واللي هو الشعور بالسعادة والرضا وهاي الأمور. يطبق على كل الأهداف وعلى كل الأمور، بس هو يجي على جرعات. فهي مثل الكبسات، مثل الجرعات، على حسب جرعة المطلوبة بأي شيء أنت قاعد تسوي. فطوره واعرف شلون تستعمله وخليه محفزك ورفيق دربك الرئيسي، لأن الدوبامين هو الشيء الوحيد اللي يخليك توصل لأي هدف بحياتك. وحاول تطوره، وإن شاء الله راح أتكلم أكثر عن موضوع الدوبامين. بس حبيت أعرف لكم موضوع الدوبامين، لأن بعض الناس فاهمينه غلط، يقولون هو الدوبامين هو السعادة، وهذا شيء غلط. فبس على السريع حبيت اقول لكم بهاي الحلقه موضوع الدوبامين، وتحياتي لكم، وان شاء الله الدوبامين مالكم دوم عالي وينطنط. تحياتي لكم، مع السلامه.